الحقد اللي عندهم في القلب ديالهم. هما شنو بغاو يديروا دابا؟ بغاو هما ينوضوا الفتنة، هما قطعوا العالم المغربي باش حنا حتى حنا نقطعوا العالم الجزائري، باش هما ينوضوا عاوتاني ويهضروا ويتكلموا وشوفوا قطعوا لنا العالم الجزائري، ويخرج الرئيس ديالهم هذاك الرئيس اللي ما عندوش شغل، اللي خاصو يخرج يقول لهم حنا ولينا احسن من اوروبا في الطب، حنا احسن اناس في الطب، حنا ما تعرف كيفاش يتكلم، ما تعرفش كيفاش يهضر، ها تيجي قدام الكاميرا والصحافة وتيبقى يهضر بحال هذاك الطفل اللي قال لك المغاربة هجموا عليه، ضربوه المغاربة، داروا ليه، فعلوا ليه، في الاخر ويخرج هذاك الطفل قال لهم شكون اللي ضربني؟ ما ضربني حتى واحد، ما ضربوني لا مغاربة لا حتى حاجة، انا وقع واحد الشجار مع واحد الصديق ديالي دابزنا تصالحنا والسلام عليكم. علاش نتوما رديتوها؟ السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي لكم، مرحبا بكم في هذه القناة. ما تنساوش اللايكات ديالكم وال partage. غنتكلموا على بعض الجزائريين اللي قطعوا العالم المغربي. واش هاد الناس هادو كاع عندهم هاد الحقد هذا، هاد الحقد كامل عندهم علينا؟ تتشوفوا معنا هاد الصورة هادي، هاد الصورة ديال هاد الجوج ديال الشباب اللي بانوا لي بحال مقلقين شوية وكيفاش يهضروا على المغرب، حيت المغرب فاتهم بزاف، حيت المغرب اللي ولا كلشي تيحب المنتخب المغربي وكلشي ولا تيبغي المغرب. تتشوفوا اناس من الصين، من اي دولة في العالم تيبغيو المغرب، تتشوفوا والهنود وتيشجعوا المغرب. باش تشوفوا هاد الناس هادو اللي ما حملوش هاد الناس كاملين اللي تيحبوا ولاو تيقطعوا العالم المغربي. ولكن كاينين اناس مغاربة في فرنسا اللي هيدعيو هاد الناس هادو، هيدعيوهم، خاصهم هادو ويدعيوهم باش مرة اخرى ما يبقاوش يديروا بحال هاد القضية. هادو هما مالين الفتنة، هادو هما مالين الفتنة اللي شحال من واحد اللي تيقول لي خويا تتكلم على الجزائر بركة من الفتنة. ولكن خاصكم تعرفوا شكون الام ديال الفتنة، راه هما هادو اللي تشوفوهم معايا في الصورة، هادو اللي تيديروا المستحيل، تيديروا المستحيل باش يشوهوا المغرب. ولكن هيهات هيهات، المغرب بعد عليكم بزاف، هرب عليكم بزاف، المغرب ولا كلشي تيتكلم عليه، حيت شافوا دابا والتوانسه تيتكلموا علينا وتيهضروا علينا، وشفنا والمعلق الرائع اللي دار واحد والمقابلة واعرة بزاف الخوت، اللي علق على المنتخب المغربي والمنتخب الكندي. كيفاش شفتوه نفاعل، كيفاش نفاعل الخوت؟ هادو هما التوانسة الحرار، التوانسة الحرار. دابا هما شافوا هادشي هذا ما حملوش راسهم، ما بغاوش العالم ويتضامن معانا او يوقف معانا او يشجعنا او يقولوا المغرب زوين، المغرب غادي في واحد الحوايج اللي زوينة بزاف. وشفنا الخوت واحد الرباعه ديال البراهش، واحد الرباعه ديال الشلاهبيه، واحد الرباعه ديال الشباب اللي واقفين في جنب الحيط، ما عندهم لا خدمة لا ردمه، دايزين واحد المراة وبناتها ومعاهم واحد والبنية صغيرة ووليد صغير، ولابسين وال drapeau او الكيطمات ديال المنتخب المغربي. وهذوك الجزائريين اللي ولاو تيسبوا هذوك العيالات اللي تيقولوا لهم البنان ما البنان، ولكن البنان راه غالي عليك، البنان راه غالي عليك وما لقيتوش، كون لقيتوه كون هذيك الساعة تقولوا راه عندنا البنان. ولكن المغرب هو اللي عنده البنان، والبنان موجود ورخيص، ماشي بحالكم نتوما اللي عندكم البنان والثمن ديالو اللي غالي بزاف، اللي تتقطعوا بنانه تتقطعوها طرف طرف وتتبيعوها للحبه، تتقطعوها طرف طرف، بنانه تتقطعوها طرف طرف وتتبيعوها للحبه. راه خاصكم تعرفوا البنان وانواع ديال البنان. نتوما عندكم البنان، ولكن البنان عندكم اللي فيه واحد المواد اللي خطيرة بزاف، اللي تتكلخ العقول ديالكم، حيت كاين البنان الزوين اللي تتاكلو وتولي عندك العقل، العقل تيكون عندك زويون، العقل ناضي، العقل تتفكر فيه. ولكن نتوما عندكم البنان اللي تتاكلوا واحد الطرف منه تيولي عندكم العقل بحال عندكم في شي بلاصة واحدة اخرى، العقل تتولي ما تتفكروش من العقل ديالكم، الا ما تتفكروش تتفكروا من واحد الجهة واحدة اخرى. هادي لهذاك السيد اللي قال لي بركة من الفتنه، ولكن ما عارفش شكون مالين الفتنه، ما عارفش شكون هذوك الناس اللي تيسبوا المغربيات في الجزائر او فرنسا او. انتم شفتوا هذاك والبعلوك ديالكم اللي جا المغرب وبال في ال terrain، ولكن تشد في الحبس. وشوفوا شنو وقع عليه في الحبس، شوفوا شنو وقع عليه في الحبس. ملي تبقاو تهضروا خاصكم انت تعرفوا شنو تقولوا عاد هضروا، ماشي من شفتوا واحد المغربي اللي جا لعندكم وهربتوا نتوما عند المخزن ديال فرنسا تتخباو. وكون راجل هذيك الساعة من قطعتي العالم والمغربي وقف هذيك الساعة تماك، علاش هربتي؟ حيت عارف تاكل واحد القتلة ديال العصا، حيت عارف تاكل واحد القتلة ديال العصا. ولكن المغاربة اللي عندهم العقل ما يقيسوكمش، ولكن غيخدموا معاكم القانون، القانون غيخدموه معاكم. حيت بحال هاد النوع هادو ما خاصكش توسخ يدك عليهم، حيت لا قصيهم توسخ يدك، لا قصي بحال هاد النوع غتوسخ اليد ديالك. ولكن حنا ما خاصناش نوسخو يدينا، خاص يدينا تبقى ديما مغسوله ونقيه وفيها الريحة نقية، حيت لا قصناهم ولا شي حاجة. وانتم شفتوا هذيك الجهة فين واقفين هما، شفتوا فين واقفين، اين جهة واقفين فيها، وفي واحد القنت اللي عامر بشي حوايج اللي خايبة. نتوما شفتوا هذيك الصورة ملي كانوا تيقطعوا العالم المغربي وكيفاش كانوا حدايا شي بلاصة، ولكن هما ما قطعوش العالم المغربي. العالم والمغربي اللي في المغرب اللي في السماء، ولكن هما غير سرقوا هذاك العالم، ولكن هذاك العالم وقطعوه، حيت الحقد اللي عندهم في القلب ديالهم. هما شنو بغاو يديروا دابا؟ بغاو هما ينوضوا الفتنه، هما قطعوا العالم المغربي باش حنا حتى حنا نقطعوا العالم الجزائري، باش هما ينوضوا عاوتاني ويهضروا ويتكلموا وشوفوا قطعوا لنا العالم الجزائري، ويخرج الرئيس ديالهم هذاك الرئيس اللي ما عندوش شغل، اللي خاصو يخرج يقول لهم حنا ولينا احسن من اوروبا في الطب، حنا احسن وناس في الطب، حنا ما تعرف كيفاش يتكلم، ما تعرفش كيفاش يهضر. ها تيجي قدام الكاميرا والصحافة وتيبقى يهضر، وتيبقى يهضر بحال هذاك الطفل اللي قال لك المغاربة هجموا عليه، ضربوه المغاربة، داروا ليه، فعلوا ليه. في الاخر ويخرج هذاك الطفل قال لهم شكون اللي ضربني؟ ما ضربني حتى واحد، ما ضربوني لا مغاربة لا حتى حاجة، انا وقع واحد الشجار مع واحد الصديق ديالي، دابزنا تصالحنا والسلام عليكم. علاش نتوما رديتوها راي عام، كلشي ولا تيتكلم على الطفل؟ شنو صورتو دابا؟ دابا ما صورتو حتى حاجة. علاه خليكم في التفاهة ديالكم وخليكم في مواضيع ديالكم اللي تطلعوا بها المشاهدات ضد المغرب، تطلعوا المشاهدات ضد المغرب. علاش شنو نقول لكم؟ تحياتي لكم. وهذوك الناس وهذوك العيالات المغربيات ما تسوقوش لبعض الهبال وبعض الحماق اللي ما عندهم شغل، اللي حنا هما مغدين منا بزاف، ما حاملينش راسهم، حيت جاو المغرب في كاس افريقيا وشافوا الاجواء ديال المغرب وشافوا الماكلة كيفاش دايرة وشافوا السويقه ديال الرباط وشافوا كيفاش عايشين المغاربة في المغرب وكيفاش كلشي موجود وكلشي كاين في المغرب. تحياتي لكم وتبارك الله عليكم. ان شاء الله الفيديوهات غنحطوا لكم في هذه القناة عبدو بالقرعاني. ما تنساوش اللايكات ديالكم وال partage ديالكم باش ان شاء الله ديما الجديد في هذه القناة، وتهلاو في راسكم.